طيب ايه بقى الاوبستراكتيف سليب ابنيا او الشخير؟ لقينا ان ناس كتير جدا من بالذات اللي هم وزنهم بيزيد، تلاقي الرقبه بتاعته تخينه وقصيره مع تقدم العمر، مع وجود مثلا السكر او الضغط العالي او سمنه البطن. كل دي حاجات بتخلي فيه ضعف في عضلات الزور، وتلاقي اللهاه اللي هو لسان المزمار ده يسقط. المفروض ان هو بيقفل الجهاز الهضمي لما يكون واحد بيتنفس، لا هو عشان فقد القوه بتاعته وفقد التون وبقى مترهل وبقى فيه وهن وضعف، يسقط يقفل التنفس. اول ما يقفل التنفس نسبه الاكسجين تقل جدا، وممكن ساعات بيصحى بقى ساعتها، يعني من كتر ما هو نسبه الاكسجين بتقل يصحى فيعدل وضعه فيبدا تاني ينتظم ويرجع تاني. يعني اكتر واحد نومه متقطع اللي هو هتلاقي الرقبه تخينه، وهتلاقي الرقبه قصيره، وهتلاقي فيه ضعف في اللهاه او لسان المزمار ده بص تلاقي النوم بتاعه متقطع، الشخير عالي جدا. كل اللي في البيت مشكله كبيره جدا حالات الاوبستراكتيف سليب ابنيا. الناس دول لما عملنا لهم رسم نوم لقينا ان هم ما بينامش نص ساعه على بعضها كامله، لازم يصحى كل شويه، وممكن يصحى وهو مش مركز، بيبقى سيمي يعني سليب اللي هو يعني ايه بين النوم واليقظه، لكن بيتحرك كتير في السرير، بيتقلب، بيهز رجليه كتير، وبتحصل عنده حاجه اسمها ريستلس ليك سندروم، متلازمه الارجل اللي هي غير مرتاحه او مستقره او منبسطه على السرير. الناس دي لقينا اكثر عرضه لضغط الدم المرتفع، ولو عنده مثلا ضغط الدم وبياخد العلاج تلاقيه بيحصل له شوت. المفروض ان هو يوطى في الانسان الطبيعي، لا هو بيفتقد هذه الدب اللي بتحصل في الضغط العادي، وتلاقي عنده الضغط بيعلى وهو نايم. ايضا لقينا الناس دي بتحصل لها اختلال في كهرباء القلب جامد جدا. هذا الاختلال ممكن يبقى اختلال بسيط، يعني مثلا ضربة قلب ساقطة، شوية ضربات شاذة، ضربات سريعة شوية، لكن في بعض حالات بقى بيجي لها الذبذبة الأذينية. ولما الاوبستراكتيف سليب ابنيا او انسداد الزور او الشخير الزايد يؤثر على كهرباء القلب ويوصل لذبذبه أذينية، بنبقى احنا وصلنا لمرحلة يعني صعبة شوية في اضطرابات النوم.